ريكورد جبلي. يا بوريني انا بحبك ولكن انا بالشعر لا بهدى، ولكن تعالوا اعلن موالي، ولكن لهيبة صرف دبة العتاب يا الشعر اللي عم تقوله مو شعرك، مثل السيف عظامك مش شعرك، او لولا خايف اجرح لك مشاعرك ولا خلي النار تقدح بثياب يا شو طايب انوسها وفو اثير بيوم عن اسمك انسها ببقى بدم قلبي والعصام يا شخص احلو ناس ابطال، عندك شخص احلو ناس ابطال، وعندك شخص لو تنساه ابطال، عنه المجتمع بيقول افطال، عارف رفقته كل اداب يا بوريني اذا بتريد رايي بلا ما نافقوا بالقول رايي الكريم يظل بيها الكون رايي شمخت بالعنان وعلى هضام يا عايا يا عايا يا شخص زاد البر بره، عندك شخص زاد البر بره ونفسه عن هوى الشيطان بره، وعندك شخص قرني الام بره تيرضي ام خلخال الذهب بعيش العمر كله بالعذاب يا عيني عندك شخص احمالك بشيلها وعندك شخص اعصابك بشيلها
شخص احمالك بشيلها، وعندك شخص اعصابك بشيلها، وبنت الذوق محلاها بشلها لو منسوج من رز ثياب. عندك شخص عاجرحك برودي، هم وهم طرب برقص برودي. عندك شخص عاجرحك برودي، لحن وبرقص وكله برودي. وعندك منهم بيبقى برودي اذا بتنخاح لعركة حرام. يا ولك عندك شخص بس هم بهرجو، مهما قال لا تؤمن بهرجو. وانت لو قلت كلمي بهرجو رضا المولى وتحديث الثواب. لك عندك شخص كل سيء بجيبه، عقل حصر يا عمي بجيبه، او على الجاهات من فعله بجيبه. يا حسرا كنت من هيك شباب. يا الكريم بيصنع المرة تمرتو تسكو وتطعم الزائر تمرتو. الكريم بيصنع المرة تمرتو تسكو ويطعم السائل تمرتو. بذبح ما بيستنى تمرتوت كله جاهز واللي حطاه. فتباهم كان في مرة كرمتو الكريم بيوم ما بتذبل كرمتو، وما في ريم بالوادي كرمتو بفعلها بتصفق الكل الذياب. يا عيب البخيل انقام لا تفرح لقمته، لانه غارق بخلو لقمته. ولو طعمك لا تقبل لقمته راح يعيرك بين العرب. يا الاكل منو اهل البخل باللقمات، منو اذا في يوم شرعوا الابواب. اهل البخل باللقمات منو اذا هم شرعوا مرة ابواب. يا بخيل النفس لا تطلب لبنته، ولو طعمك لا توكل لبنته. لانه مؤسس وباني لبنته على حب المصاري وجيب. فاض حزين اللي من النخوي معه الشي، ان اجال الضيف عداره مع الشاي، قلبه وقع بالكاس مع الشاي، كفر ما حب ماله والجاب. يا اوف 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 بخيل النفس لو من صحن عشاك بقضي هالعشاء بالنحس عشاك، وقبل ما تروح لتعصون عشاك بسكر بعد منك كل باب. يا فو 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 فو
وفيضهم أسوأ من البخل عداد فشي البخيل انأعطى رح ينفش فشي وذنو قدم إلى الطيب فشي بحسبها مشاوي أو كباب يا عيب البخيل بيبقى تضييفك محاشي وحتى ان زرته ما بعمل محاشي وكل ما حط لك شيئا محاشي ومسح كل شيء كتب فوق الكتاب يا سلام يا أبو هلا يا أبو أنس يا أبو هلا أنا بعرف إنك كروم وما في أكرم من فنك بتيجي عندي عالي كروم وكرمي ما بيبخل عنك بعطي لك وقت اللزوم تصير شاعر محنك عندي ثمرة المنغوم يلي بتطرب للأذان إنك إلك خطية بتودي الأولاد صغار يتعرقلوا برجلي ويحذروني بإنذار إني أهد العقلية وما أرفع لك شل منخار يعني بتحكي علي تهدى لعيونك كل هوا مسكين المنخار وبرفع الله بينزل مقداره مين المنخار وبرفع لازم ينزل منخاره يا أكرم كل شغل توقع الزمن قلبك أدهاره ما ضلش إيشي بنفع الدنيا فيها فلتان حبيت أجي من وراك تغني لك غنية ما شاء الله يلي شرواك كل اصحاب العقلية الله سبحانه اعطاك لحروف الابجدية لكن عندك ارتباك يوم الشدايد بيبان ادخل هالساحة مرتاح يا بريني وتغنى ادخل عليها فلاح لاني باذرها معنا انا طيري على الجناح وقولي للحكمة عنا تلقاني بصوت الصداحة جل الاهل والخلان في حداي شعبيين وفي حداي رداحة هيك مقسم بفلسطين ناحة عن قابل ناحة لو في عالم لماحين وسمعين بهالواحة بيعرفوا مين اللي مين قوي ومين اللي من حال قالوا اكرم اكرم مين عقبال الجماعيني كل الشعر بجماعين وغيره مع القب عيني بدي شهد فلسطين على حروف الامين اني اول السجالين مش من هسا من زمان اولم تعلم اكرم حر شاعر لو قوله غنى مثل التاج ومثل الدر لونه حلو بيتأنى بسقي ضيفه من المر فنجانه تا يتهنى والمثلت للضيف يضر وبيسكر عنده الديوان امواج البحر الهائج ورمال الشاطئ والصدف عدد لا يحسب والناتج يتخطاه بضعف شغفي ونجوم الليل الباهج ساند علياها كتفي يا اكرم اسم رائج مش بالمغنى بل اتقان لا تفعل ما لا تتقن من اعمال يومية لا تطلب قول مؤذن تؤذي فيه البشرية فالله يحب المحسن والمعطي في سرية ويحب العبد المؤمن والمتصدق بس بكتمان ما دامك صاير فصيح شاعر بتغني فصحى جمهورك بيقول منيح يا نايم دخلك اصحى عقبال بتقعد كاسيح واسمك بالمغنى بمحى يا اما بتقول صحيح انك سيد بهالديوان كن مدعاة للخيرات وابقى انسان واعي مرة الفصحى لها ابيات ومرة شعبي بيراعي رح اعمل لك بالخرقات قصة ما الها داعي تا اسمع فيك حكايات مش مني من اللي هان لو بدك فصحى احكي ولو بدك احكي شعبي
بحب الفن المحكي الشعب اللي اسمه بقلبي عجبيني شوف الضحكي لما اني بطرب شعبي وزبيلي شوف الببكي عقبالي واقف ندمان كن مدعاة للحسنى او فصمت طوعا لا طير واجعل من يدك اليمنى طوعا طيبا كلها خير ما اطمئنانك والسكنى الا بمساعدة الغير من يبذل طفل الركنى ليست مثل الكف باحسان اعمل خيرا فالخيرات حتما بالاثر ستبقى وقل الحسنى فالكلمات برقي القائل ترقى يا اكرم فايد ظلمات نورك فيها ما بيرقى بيني وبيني تجيب وهات المحكي عندي بالوجدان ليس كمثلي كان الزير في الهيجاء ولا مرة ليس كمثلي كان الزير ولا في الهيجاء ولا مرة تصيف بل لم يهجو مثل جرير في سوق عقاظا مرة فأنا لو هاجمت خطير أحيانا أدق الكرة لم ينجو مني بمصير إلا الفتية والنسوان اعرف ما تحته خط شوية شوي اقبض روح ولا شيء والله تعرف لي بس كيف التشكيل بشربط بدي تعرف انا حاسس انه في غلط لا فيش عربي لا الله يسامحك لا هي كبير خلص حقك علي اي وين استاذه العربي عمي 100 يلا قول لك غنينا والمغنى طابوا بتفتح للقريحة طبعا مين مثمن من عتاب كلها اشياء منيحة بحب اللي بعطي جوابه اجاباته صحيحة بدي اضغط له اعجاب تعرفه كل العربان صار لي مدي هي روح وانا بغني باشعاري بكتب بيدي كلمة بلوح بمحيها واحد جاري ما بعرف لا وين تروح وبتتبخر من داري بعدها بصوت المبحوح بيجي يغنيها بفلان يل بتغني بصوت الرنان ارقى بالمغنى ارقى على الفصحى كل القصدان كاتبت لك على الورقة هاي سر بهالميدان انت بتفهمها وتنقى شغلي صارت من زمان ومين الفيها مش دريان تحية من الاسير هذا اللي اسمه وعد الخطيب ان شاء الله بيرجع عالبكير ونعمل الافراح والطيب وتسفوا هالجماهير ونلاقيها يا حبيب لما بيكسر تكسير باب زنزانة سجان قصدي عنكتي حلو كثير مش قصدي فن الفيها حكاها واحد خطير والله ما بطعميها اعرف كل الجماهير مين الما بعرف فيها يا ابو يوسف يا امير وانت التاج بهالديوان او لا تعلم انه الجن بتداين من عقلاتي لما بايدي بشكل فن بعطيك الحكم الذاتي يا بتهدى ويا بتكن وبتأدي تحياتي يا بخلي القهوة ترن عليك وتسقط عالقنفان هاي القهوة ما بتروح يا حبيبي عالفاضي هاي بشربها عن روح اكرم بها الساحة ماضي تاسل للسيف ومسموح اذا كانه سيفي ماضي يا بتظل يا بتروح المهم تغني بروقان جاي تقاتلني بكيفي يا صهيب الجماعيني معتبرك اصلا ضيفي انت بارض البوريني الزير توقيت الصيفي استنى تحكي يا قيني يا شب كيفك وبكيفي تعمل لي حرب ومهرجان بعد بكرة عندي عالدار اتفضل يا بوريني رح عيد لولادي الصغار وما في واحد بعطيني والعيدية بالدينار لأكرم من جماعيني وإن بدو بقلب دولار المهم يمل الجزدان هذه كانت عيدي عندك أصبحت شهدي مش هيك يا عيني لا تقبض باليد الوحدي خليك بصاف النية وكل عيونك منتقدي اعطي امك وولي بعدين دقدق عالجيران لك انك
انك تشحت ما بقول يكرم ضميرك صحي ان بدك بعطيلك معمول وان بدك فيك بضحي انا شاعر اسمي عالاصول القبلي والبعد محي او بقدر اكرط راس الغول وبايد بيبقى الرنان شو هالصهيب المجنون الجاي يعمل امارة نص الطول المقرفون ونص الطول السيجارة لا هو بقول ولا قانون ولا كلمات جبارة مفتون بعقله مفتون ومش قادر يشعل دخان يا مش قادر اشعل صراحة وبضيع القداحات وبتسرق لي القداحة بالروحات وبالجيات رجعها بصراحة هيها ما عوب الجيبات فيها ما في سماحة لسألك عند الله الرحمن عالي عنده فتشني بين العالم يا بني هالليلة لا تدوشني اتهاماتك غية حاول فيها تنعشني وترضي للدراوية مش تيجي تدروشني وتعمل لي شيخ ابو القرآن بالدرب الدراوية بيها الليل الشالابية الحلوة مية عامية او هيك العنوان مسجل مسجل هيك العنوان شو ما بدك بالميدا احنا من مد وزمان بها الفكرة بنتجول هذا يا اكرم يا بن بورين اقبال شاعر جماعين بالمية بوخف 90 انت 10 بالمعدل اكبر ظلم واكبر عيب ابو الخبرة بشيب الشيب لما اقاتل مع صهيب كلمة وحدة تتسجل ماني قابل ما شعري شيب غالب لا ابو حبيب وباقي الشعراء ما غالب اذا بدك روح واسأل انا اكرم البوريني شو جابك الي يا عيني لو اغلب جماعيني برضو بطلع مبهدل انا سيف السيف الماضي وعاكل الشعراء قاضي لو غنيت بعهد الماضي صدقني غلبت الاخطل ايام ماضي عالفاضي تقعدش تهدر يا قاضي لو لحقت العهد الماضي تبقى جاسوس القفطل انا يا اكرم لا تتهجم عالساحة اوعك تقحم بدي شد على اكرم احسن ابو القاهر يزعل انتي لو موتت يا عيوني بيخلصوا فيك الصابوني اما الموت تحطوني عالمغسل بس بلا تغسل القسطل صارت منسية اوضاعت كل القضية وين بلاد العربية عما بتفتح بالمندل صهيب الجماعيني حتى الشعر بياقيني عبد القادر الحسيني اصلا بطلع لي من المخول ليش عما بتتباعك يا عمي تا انياعك الواحد معك لو شارك بيقولوا عنا بنتهبل ما بنتهبل بنغني ومعاك بيحلى فني يلي وجودك طمني لاعمال الشعر مسلسل طب ليه بتقطع علي هاي العادي عادية بايام الموسيقية في الاول فانا بنتقبل اذا قطع ما هو تقطيع هذا يا اكرم تنويع ما بدنا الالوان تضيع الفن الشعب مشكل اذا بدك رأيي وحدي هالطوشات المبتقدي كله من رفعت اسد اللي خلى الشعراء تتقتل لا والله ما هي منه هيك الحداي بغنوا صهيب الراقي فنه مغزل ثاني مغزل يلي عامل حالك واصل وانك شيخ البلابل قديش بالدنيا جاهل انت من الجاهل اجهل قديش بالدنيا عالم العلم العقلي ملائم عدد رفات الحمائم عن ابعاد العلم بنهر يا عالم بدي تعطوني لهالكلمات المسيوني لو اترك مقرفوني ببطل الشعر ينقل اترك مقرفونك قدر بتعطي لكل الفكر والله لو اترك الشعر الا الشعر يتوسل اتوسل بس انت لامين كل وحدد للحلوين
احنا شعراء فلسطين وانت منين بتتسجل؟ ما دام شعراء فلسطين حي الله بالزجالين، على الراس وعلى العين يلا على الساحة تفضل. ألم تعلم فعلا أمي شاعر لسه متأني؟ لولا قول اللي بغني بتسجل ما واحد سجل. الليل شوف قصة أكرم ببقى يحكي ألم تعلم أنا بعلم واسمي علم لكل الشعراء بتفضل. أنا مكاني يا بني زمان الجاهلية والخيم البداوية والشعر اللي فيهم أعقل. لك صاحب الجماعيني للفن الشعب جنيني أو من أشجار البوريني أو عندي 16 مشتل. اللي مثلك في الحوار مثلو مية مية قرار بيخبل من سب الدار وبيعطي ضيفه المتبل. أنا يا أكرم يا عيني شبهتك بيها السحرية مثل الورد الجورية اللي بلا مي بتذبل. أنا يا صوحي بنتي عيني محلاها الجماعيني راح يظل البوريني لا وانها الشعراء تتغربل. البوريني ما هو مسؤول ولا شاعر في عنده قول، انا قول القول المعقول وانت قولك لا يعقل. انا وديته على الجامع دا يرجع منه خاشع عالمقعد ظلوا راكع لا بسمل ولا حوقل. الا اكرم ما اسوأ خطه أكرمنا أسوأ خطه مين الجاي عشطه إذا بقطب بدي أحطه جوا علبة المتبل. هبطوه المتبل يا خال جيبوا واطعمها لرجال ريتك تتقن للموال حتى النكتين تقبل. يا أكرم عامل كبير بتتحدى وما كنت صغير لما نميل على الدير قلنا ريتو ما ميل. ميل عالدير بقدرة عنده أشعار وخبرة رح خلي جلودك حمرة لو حطيتك على المنقل. يا بوريني يا عيني للفصحى والعربية أنهيها بهالغنية لجل الدبكة بتحمل. شو رأيك بالمنابر ننهي القصة يا شاعر عازمني ابو القاهر بعد الحفل برز مفلفل. يلي همك في البطون انا عمي في البهون يا ابو القاهر تكرم العيون بعدك والله ما بتحمل. ابا يوسف نور العين نوارة على الحلوي يا اسعد ابن بورين هو الشاعر الافضل. اوعك تقول لي قطعت خلص دوبي. قال يا عمر يا زميلي قال شو نغماتك جميلي او بدي يقول لك عليلي الا في هاي الليلة او مالك ما هو عاملي او مالك ما هو عاملي. صلي على النبي صلي ما درجال الحامي للدنيا تسمع. صلي على النبي صلي ابو صلاح يشعلي. صلي على النبي صلي في المكان الطاول. صلي على النبي صلي ينهى والجامل. صلي على النبي صلي والعالم تبقى افضل. صلي على النبي صلي والعالم تبقى افضل. صلي على النبي صلي بهالليل الابي. صلي على النبي صلي كفر جمال الوافي. صلي على النبي صلي ابو الانس يا عيني. صلي على النبي صلي بعد العمالية. صلي على النبي صلي كيف احواله الصحية. صلي على النبي صلي ونحن برب الباري ما شاء الله 100%. صلي على النبي صلي وراجع بشبوبي. يا حمام يا حمام يا رسول السلام. يا حمام يا حمام يا رسول السلام. صلي على الرسول تنغني وحتى نقول. يا حمام يا حمام يا رسول السلام. الكرم والجودي احنا شعب نحب الموت الموت بوز البارودي. الكرم يا ابو شوقي يا راعي الكرم والجودي احنا رجال نحب الموت الموت بوز البارودي. ابو طاهر نور العيون وينك عني موجودي احنا رجال نحب الموت الموت
شدوها وحلوا الراية حلوها لنا حلوة كرهية وحلوا الراية حلوها يا بوي وحلوا الراية حلوها تسلم ايدك عالصني وحلوا الراية حلوها وكرمال الدروي وخلوا الراية علي يا ترجع للكرامة وحلوا الراية حلوها والأهل والزعامة وحلوا الراية حلوها والأهل والزعامة وحلوا الراية حلوها مساحات المحالي وحلوا الراية حلوها لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا ربي حد الحجيج علينا فوق البهي حسن ما شام الجرحان حتى احيي بلينيها وعلى طب للفتونة بالشعر بتمشي عيونة الله اكبر كبرنا الله اكبر كبرنا ونعم الله كبرنا الله اكبر كبرنا الى رجال الحمية الله اكبر كبرنا على ابو يوسف علي الله اكبر كبرنا وحمام الديروي الله اكبر كبرنا وحمام الديروي الله اكبر كبرنا كلنا فن يا غالي الله اكبر كبرنا وكلنا فن يا غالي الله اكبر كبرنا وقمنا على الخوالي الله اكبر كبرنا شرفنا وما وعينا الله اكبر كبرنا شرفنا وما وعينا واستديو ويحيينا الله اكبر كبرنا بالصورة ما في مدينة الله اكبر كبرنا واستديو ويحيينا الله اكبر كبرنا بالصورة ما في مدينة قبل الحناطير ما يطلوا ما يطلوا الحيد عن الجيش يا قبيشي قبل الحناطير ما يطلوا ما يطلوا هني على الحباب والحبايب هني بهاليوم الكم طايب عشو يا فرسان عنا جايب على بحر الأصايل يتعلوا يتعلوا فحي لوي استديو حلنا كرماله بأشعارنا نتغنى هذا الطيب ليه احنا بيظلنا في غيره ما توجيه اتمنى النجاح وعلوا رايات الافراد توجيه اتمنى النجاح وعلوا رايات الافراد وجاب حماده رخصه وعلوا رايات الافراد اليوم ونخطط وعصا وعلوا رايات الافراد من اول بتس النجاح وعلوا رايات الافراد شبيت الاوس والبلاح وعلوا رايات الافراد معناها مليح الدرفنا وعلوا رايات الافراد الدرش المدرب اموال وعلوا رايات الفراد مش ممكن يوخذهم حدا وعلوا رايات الافراد ادرى منك ولو خاف وعلوا رايات الافراد يا ابو عالم لواي وين راح ابو صلاح من تفتعرف وين راح وعلوا رايات الافراد كم تفضى ابو صلاح وعلوا رايات الافراد نبي حشان رمنا وعلوا رايات الافراد يا اهل الطيب ونمنا وعلوا رايات الافراد بدنا عجيان الحمية وعلوا رايات الافراد وعلنا شام العنترية وعلوا رايات الافراد وعلنا شام العنترية وعلوا رايات الافراد عند حرجال الوفية وعلوا رايات الافراد وعلى الميدان على الميدان يا ديراوي على الميدان وعلى الميدان على الميدان يا ديراوي على الميدان من درجال المحالي والهمي والاصالي وعلى الميدان على الميدان
شباب الغوالي والنشامة والجدعان روح الميدان على الميدان يا خيراوي على الميدان تنو كم دقيقة نشعلها على الموسيقى روح الميدان على الميدان يا خيال على الميدان تفوتوا بأحلى طريقة وتجلوها المهرجان روح الميدان على الميدان يا خيال على الميدان نادي أهل الحمية رجال العنترية روح الميدان على الميدان يا خيال على الميدان يا قحيوة وآه يا سيجارة صيد الغزالة فاتو شفارة يا قحيوة وآه يا سيجارة صيد الغزالة فاتو شفارة البعض ما متغنى بس مين وعنا بتستنوا بستنى الناس الأمارة عند الله عسلامي يا ابو صالح حمامي وقدام وقدامي اشعل القثارة احيا قهيوة احيا سيجارة صيد الغزالة بعد شطارة وفضح يحميها من عندك فوت فيها شعلها وخليها الايدي جبارة احيا قهيوة احيا سيجارة صيد